يا اسمك، شفنا ال pistolet. سمني سليمان. اه يا سليمان ولا قدوري شبيه. وتما في بلاصتي. صح. تاش نديرو؟ نديروه دوكا الا حبيت. اه. وشريت له باللي توجع. اه على بالي على بالي. هاي الهضرة. هكذا ça va. les bonnes affaires مع فاهم شبيك. عرفت شو الموديل؟ انا بالي كنت منيك. منك sérieux؟ واش كاين؟ وشنو هذا يا خو؟ قودين هذا. هي قصيرة، ديرها لي vite fait، اقصر سورة في القران. يا خو واش حبني نقول لك، انا ما نديرش هاد العفايس، حرام خو. حبتو. شكون قال لك حرام déjà؟ حرام خو. قال لك ما يدلكش ما يدلكش، حرام قران عنده الحق. négocier معاك انا. اي اي يا بعدا. c'est bon، انا هضر معاك. c'est bon، قصوها بادوكاتي، قصوها خلاص. c'est bon، خلي ابراهيم هو اللي يهضر، واحد ما يقود راسه. مريض انت. خلاص c'est bon يا هيا. ابراهيم فهمنا على l'affaire. تفهمنا. ظهروا ياك. بصح كيفاش يا خو؟ ظهروا اللي راه. صح تفهمنا. خليه يدير gusto تاعو. يدير gusto ديالو ماشي بكلام ربي صاحبي. plutôt ماكش حابب ندير لك texte تاع الشاب خالد. هاي خلاص. هيا ما تروحش هيا. c'est bon خلاص. هيا خو. هكذا ça va. هاي تشوريت هاي. شوف صاحبي، بهاد ال prix ندير لك كاع ال texte قرآن في دارك.